السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نكتبو بروغرام ديال هاد لابيس هادي. غادي نديرو الصفاصات كامل نديروه حيت باين كلشي كيعرف ليه. غادي نبقى لينا كونتورناج، نديرو لي سونطراج ديال هادو، بيرساج، نديرو باش نورمال اي باش سيركولار على بركة الله. بسم الله. ديما كنبداو في البروغرام كنبداو بورسونتاج، كنديرو السمية ديال البروغرام، كنديرو 5 ديال الأرقام، مثلا هنا ندير 20,001. دابا غادي نبدا البروغرام ديال الكونتورناج. نكتبها فوالا. غادي نديرو لابيل ديال لوتي T01 M06. باردون. نعطيو لا فيتيس روتاسيون 1200 M03. نختارو لا بوان دونطري، لا بوان الأولى غتكون خارج لا بيس بيان سور. نديرو G00 G90 G54 X Y. فوالا. دابا غادي نمشيو غادي نختار لا بوان دونطري. برومييرمون لوتي شحال عندنا فيه كونتورناج؟ عندنا لوتي فيه ديامتر 8. دونك سمحولي الديسان مكاملش، زدت لي انا هاد لي كوطاسيون هادو. دونك من هنا 50 18 في هاد الشونفران، 25 ما بين لوريجين و لاكس. دونك كيف ما قلنا ديامتر 8. غادي نحاولو نبعدو على لا بيس، نبعدو بواحد 5 ديال السيكوريتي، يعني نديرو الغايون ديال 8 شحال؟ الغايون ديال 8 هو 4، 4 زائد 5 هي، أولا نديرو 8 زائد 5. يعني نبعدو الديامتر، نديرو الديامتر زائد واحد 5 ديال السيكوريتي هي 13. دونك غادي نديرو إكس ناقص 13 إكغيك، نحاولو نديرو إكغيك هنا. دونك لوتي مغاديش يهبط لينا هنا، غادي يهبط هنا. دونك نبعدو هاد شوية في إكغيك، نحاولو نديرو إكس ناقص 13 إكغيك 20 باش فاش نديرو الكوريكسيون يدخل هنا ماشي يدخل هنا. يدخل هنا كيريسك أنو يضرب لينا لابيس. اللهم نديرو لا كوريكسيون هنا، هنا نشوفو كلشي دابا. دونك نديرو إكس موان 13 إكغيك موان 20. فوالا. غنديرو دابا لا كوريكسيون دوشي جي 43 اش 01. نبدلو باش نديرو تي 02 اش 02، نهبطو شوية بالزاد زد 100. دونك نديرو جي 01 زد 10 نهبطو واحد شوية اف 1000 جي 01 زد شحال عندنا هنا؟ باردون هادي كاع ما حطيتها ليكم. دونك دابا نحطها هنا بروفوندور عندنا 5، وهنا من هنا حتى هنا عندنا هنا كنا عندنا 5 وهي كاملة فيها 19. دونك 19 نحيدو منها 5 هي 14. دونك من هنا لهنا 14. اسمحولي على الكتابة هادي راه معندي ما ندير. دونك غادي نديرو زد فين بغينا نهبطو في الكونتورناج 5، نديرو زد موان 5 اف شحال نديرو 120. دونك غادي نديرو جي 01 جي 41 إكس 5 كيك ناقص 20 تي 01. تي 01 هي الكوريكسيون نو الغايون دوشي ندخلو في بارامتر. غادي نديرو دابا شنو درنا؟ مشينا إكس 5 إكغيك 20. دونك من هاد لابوان ولينا في هاد لابوان باش نقدرو نديرو لو كونتورناج ديال هاد لابيس هادي. من الأحسن ندخل هنا بلا كوريكسيون ولا ندخل هنا، حيت هنا غادي نكون في لا ماتيير اللي دخلت. دونك دخلنا هنا تقابلنا مع هاد البلاصة هادي باش نطلعو نديرو لو كونتورناج ديالي كيفاش. نديرو جي 01 باش نطلعو هاد لابوان هادي. باردون هاد البلان هادي ماشي 50، هادي 55 غلط تسمحولي 55. فوالا. دونك غادي نمشيو لهاد لابوان هادي
شحال هاديك الكوردونيت هاديك لابوان إكس غادي تبقى 5 غنديرو إيكغيك 47 على 47 55 نحيدو منها 8 هادي هي 47 دونك غادي نديرو إكس 13 إيكغيك 55 إكس 13 إيكغيك 55 إكس دابا أنا كنشوف لي بوان و كندير نتوما شوفو راكم عارفين كتجبدو لي كوردوني إكس 103 غنديرو جي 03 إكس 115 إيكغيك 43 إر 12 باش ندورو نديرو جي 01 إيكغيك 15 نديرو جي 03 جي 03 إكس 105 105 إيكغيك إر إيكغيك 5 إر 10 فوالا شو غنديرو جي 01 باش نانيليو ديك جي 03 جي 01 إكس 5 إيكغيك 5 نديرو إيكغيك 20 فوالا غادي إكس موان 13 جي 00 باش نطلعو غادي نانيليو جي 41 غادي نديرو جي 40 إيكغيك ناقص 20 عرفتي علاش باش نهبط لهاد لابوان هادي عاوتاني باش نخرج دونك غادي نطلع واش نديرو جي 00 جي 90 زد 100 فوالا هذا هو البروغرام دو كونتورناج نحاولو نديزينكو باش نشوفو واش ساهل ولا لا كوبيي ديجا كنصاوبو قبيلة فوالا اي فوالا كليك ديسي فوالا هادي هو التراجيكتوار ديال لوتي غادي يجينا هاد لابوان هادي غيجينا هاد لابوان هادي غادي يجي شي كوريكسيون فين درنا لتحت غيجي غادي يطلع يدير الكونتورناج لي هنا اي فوالا فاش غادي يسالي غادي يطلع ضروري غادي يخرج وغادي يهبط إيكغيك موان 20 اي فوالا غادي يطلع لوتي شوف طلع أو غادي يطلع دابا يزيد 100 دابا غادي نمشيو غنديرو لو بروغرام ديال نبداو ديال بوش ولا ديال لي باساج نبداو بلي باساج المهم هذا شي كامل غادي تلقاو في الديسكريبسيون ان شاء الله غادي نديرو نبداو في سونطراج دونك غادي نديرو لابيل بوشي عاوتاني بي 02 02 باردون نديرو بي 02 ام 06 روتاسيون مثلا نديرو 1600 نديرو ام 03 فوالا نديرو جي 00 جي 90 جي 54 إكس إيكغيك دونك غادي نديرو لي كوردونيت تاع هاد لو بروميير سونطراج ولا لو بروميير ترو شحال عندنا إكس 20 إيكغيك شحال 55 موان 8 إيكغيك 47 إيكغيك 47 غنديرو لا كوريكسيون د لا هوتور دوتي جي 43 اش درنا تي 02 يعني نديرو اش 02 نعطو شوية زد 100 نديرو جي 01 زد 10 اف 1000 فوالا غادي نديرو دابا لو كود ديال السونطراج غنديرو بعدا جي 93 انا غنفهمكم متستاش كاين جي 93 جي 81 نديرو زد شحال والار شحال والاف شحال فوالا فقط الاف هي لا فيتيس دونك غادي نديرو فيتيس دافونس نديرو لا فيتيس 90 زد هي شحال غادي ناكلو في بروفوندور مثلا نديرو 4 زد موان 4 ار
R هي لو روتور R5 عشان درنا جوج 93 فاش غادي يسالي لوبيراسيون ديال السونطراج غادي يرجع ل R5 غيرجع لنا الفوق. أما إلا درنا جوج 98 فاش غادي يسالي هاد لوبيراسيون هادي غادي يمشي لزد 10 يعني ما يبقاش زد 5 هنا التشابرو ديال زد 5 ما يجي زد 5 يجي زد 10 دونك غنديرو نخدمو جوج 93 باش يطلع لنا زد 5 اي فوالا. دابا نعطيو ديك عندنا جوج طرق يا اما نعطيوه لي كوردوني دشاك تخو يعني فاش يسالي هذا يدير هذا يدير هذا يدير هذا اي فوالا. ولا كاين واحد الكود كيسهل لنا هادشي كامل. هاد الكود هو جوج 72 جوج 72 ديال لي تخو كيكونوا متتالية ديال لي تخو يعني مثلا عندنا 10 ولا 20 تخو كيكونوا انيلي في سطر واحد وكيكون بيناتهم نفس المسافة هادشي ضروري يكونوا في سطر واحد وتكون بيناتهم نفس المسافة باش نديرو جوج 72. جوج 72 تا هو شنو الكودات ديالو كنديرو جوج 72 باش كنسبقوها بعدا بجوج 93 تا هي جوج 72 كنديرو الاي والجي والال فوالا. هادي كل وحدة نشرحها لكم دابا. الاي هي سيدي شحال المسافة ما بين كل تخو قلنا شحال المسافة عندنا 15 يعني كاع لي تخو المسافة لي بيناتهم هي 15. جي هي لونغل ديال هاد السطر لونغل ديال هاد لاكس هذا لي قاطع ليه هاد لي تخو كاملين مكنشوفو حتى شي لونغل زيرو ماشي ديكالي ولا شي حاجة بحال هكا دونك كنديرو جي زيرو. و ال لو نومبر دو تخو شحال من تخو عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة عندنا ستة دونك ال 6 اي فوالا. دابا نكونو كملنا غادي نانيليو جي 80 ونانيليو هاداكشي اللي كنا اكتيفينا نديرو جي 00 جي 80 زد 10 فوالا نطلعو واحد شوية من بعد نديرو جي 00 زد 100 فوالا. دابا نشدو هاد البروغرام هذا كوبي وغنزيدو على الاخر باش نشوفو هاد لي تخو هادو واش دارو بصح ولا لا. باش نكتب السمية غنكتب كونتورناج نو بيرسال سونترال كولي اي فوالا. هما دابا خصني نوريكم دابا هنا شتوهم هما 6 1 2 3 4 5 6 هذا غير سونتراج. دابا سيدي غادي نمشيو غنديرو لو بيرساج تا هو فحالو ميخلاكمش غنحاول نخلي هادشي ولا نعاودو من الأول بيرساج. دونك غادي نديرو لابيل دوشي تي زيرو شحال درنا قبيله تي زيرو دو دابا نديرو تي زيرو تخوا تي زيرو تخوا ام زيرو سيس نديرو لا فيتاس اس 1600 ام زيرو تخوا جي زيرو زيرو جي 54 جي 90 نعطيو اكس ويكال ديال البروميير تخو شحال قلنا اكس هي 20 ويكال 47 فوالا. نديرو لا كوريكسيون د لا هوتور دوشي جي 43 اش 03 كيف ما قلنا دوشي 3 يعني اش 3 شي هي فوالا. غادي نهبطو في زد 100 بحال قبيله جي 01 زد 10 نديرو اف 1000 راه كبيرة بزاف ضروري كنحدو لا فيتاس في السطر اللي كنديرو فيه لو بياساج باش متبقاش عندنا ميل. إلا خدينا ميل راه مشكل. اف 1000 غنديرو دابا جي 99 دابا نديرو لو بياساج ماشي سونطراج. الكود ديال البياساج هو جي 83 جي 83 كيجي معاها زد كتجي كيلون كتجي ار كتجي اف زد كيف ما قلت لكم قبيله يعني فين بغينا نوصلو في هاد لي باساج يعني البروفوندور. عندنا بروفوندور شحال عندنا 5 و 14 هي 19 دونك غادي نديرو 120 باش ماشي يوصل انه يحبس باش حيت هذا دي بوشون دخل دي بوشون يعني واخا نخرجو عليه هنا دونك غنديرو موان 20 زائد موان 20
كولون هو الديبوغاج، يعني الوتي غيبقى يطلع ويهبط شحال يدخل في كل دخلة. نديرو باغ اكزومبل 3 ياكل لنا في كل دخلة 3، والار راح ندير لنا جي 99، يعني ار فين بغينا يرجع نديرو 5 بحال قبيله، اف 100 باغ اكزومبل، نديرو جي 99 بحال قبيله جي 72 حيت اليني بغيناهم اليني، فينا اللي بقى يكشف كل وحدة بوحدها، اي 15 ديستونس اونتر شاك ترو، جي 0 لونغل، نديرو ال 6 لو نومبر دي ترو، اي فوالا. من بعد نديرو جي 00 جي 80 زد 10 باش نديزاكتيفو ديك جي 80 جي 83، من بعد جي 00 زد 100. بحال هكا نكونو كملنا بيرساج. كوبي بيرساج، كولي. هانتوما تلاحظو دابا فاش غادي ندير كولي البروفوندور غادي تزاد، حنا درنا موان 20 كولي، فوالا. دي بيرساج افيك دو بروش، دونك كونتورناج دابا غيطلع يدير سونتراج et le perçage غادي يكون افيك دي بروش. شوف دي بروش هي 3 كل هبطة كياكل فيها 3. اي فوالا دابا غادي نديرو لو بوش نورمال، غادي نديرو لو بوش سيركولير. دونك نبداو بالبوش نورمال. البوش نورمال شحال؟ اول حاجه فاش يعطيونا بوش كنشوفو لو غايون، حيت البوش اللي غادي يعطيونا ميمكنش يكون زعما ميمكنش ميكونش لنا غايون، ضروري تلقاو غايون حيت هو لا تراس ديال لوتي اللي غادي يهبط، فاش غادي يهبط لوتي لنا غادي يخلي لنا لا تراس، فهمتو. دونك لو غايون ديال بوش 7 يعني الديامتر دوتي ديال لابوش هو 14 هادي. دونك شحال درنا قبيله اش زيرو تي 03، دابا غنديرو تي 04 فين نتحقق تي 03 نديرو تي 04. دونك نعيطو على لوتي، لابيل لوتي تي 04 106، لا فيتيس دو روتاسيون 103، جي 00 جي 54 جي 90 اكس يكرايك، فوالا. هاد اكس يكرايك راح نرجعو ليهم. من بعد نديرو جي 43 اش 04 زد 100، من بعد جي 01 زد شحال نديرو زد 10 زد 10 اف 1000 باش نقربو في الزربة لابيس. نديرو جي 01 زد، حنا غادي نخدمو هاد لابوش هدا العادي، شحال البروفوندور ديالو 4، دونك غادي نديرو زد ناقص 4، غادي نديرو اف 120، فوالا. هادشي هو اللي كنديرو في الاول. خاصنا لا بوين دونطري، يعني لا بوين دونطري هي هادي، هذا هو لوتي فاش غادي يهبط غيخلينا هاد لاطراس هذا. شوف يعني لا بوين دونطري غتكون هنا، حيت هنايا كنأوزيلو في السونتر ديال لوتي. هاد السونتر خاصنا نحسبو ليه، هاد النقطة يرسم دابا هي الاخرى خاصنا نحسبو ليه الإحداثيات ديالها. دونك عندنا من هنا لهنا شحال؟ عندنا 55، وغنزيدو عليها لو غايون ديال لوتي اللي هو 7، يعني هي 62. دونك عندنا إكس 62 كاك فيه نكتبو إكس 62 هي الأولى، إكس 62 نحيدو لابور إيكال، كيفما حسبنا الإكس نحسبو إيكال. دونك غادي نحسبو من هنا حتى لهنا، يعني هاد المسافة شحال حتى هاد النقطة لا بوان ديال الصفر. دونك الإيكال تاهي كيفما قلنا غادي نديرو لها نفس كيفما درنا مع الإكس. دونك غادي نحاولو نحسبو من هنا أول وشي ديالنا، غادي نحاولو نحسبو من هنا حتى هاد النقطة هادي، فوالا. هنا شحال عندنا؟ 25 أليني مع هاد لاكس اللي كيقطع لينا هاد البوش.
دونك النص تاعنا من هنا لهنا شحال كاين؟ عندنا 22، 24 على جوج هي 12، 24 على جوج هي 12، دونك 25 غنقصو منها 12 باش نطيحو هنا في هاد لابوان هادي هنا، صح؟ دونك 25 نقصو منها 12، 25 موان 12 هي 13، دونك حنا يلاه ولينا في هاد لابوان هادي، خاصنا نزيدو لو غايون ديال لوشي اللي هو 7 باش نوليو في هاد لابوان، حيت هاد لابوان هي اللي باغيين حنايا، الغايون ديال لوشي شحال قلنا 7، دونك غادي نزيدو 7 هي 20 يعني إيكغيك 20، دونك نجيو هنا نديرو إيكغيك 20، فوالا. دابا غنديرو واحد البلان، هنا عندنا 24 ياك، لوشي بلاتي باش ننسى، حنا حددنا لي كوردوني ديال أول بوان غادي يمشي للوشي، عندنا ديامتر تاع البوش 7 ياك، يعني لوشي اللي غادي يدير لنا البوش نو الغايون هذا 7، لوشي اللي غادي يدير لنا البوش الديامتر ديالو 14، وهادي الطول ديالها 24، دونك شحال من اوتي غادي يجي لنا من ديامتر 14، 14 فوا 2 هي 28، 28 كبر من هادي، يعني نقدرو ندير واحد جوج لوشيات بحال هكا، واحد 14 الاخر تا 14، ولكن يجيو داخلين بيناتهم، كاين ولا لا؟ هذا ديامتر 14 وهذا هو ديامتر 14 ولكن داخلين بيناتهم، هاد المسافة بغينا نحسبو شحال هي، دونك غادي نشدو 28 اللي هادو بجوج غنقسمو منها 24، يعني هاد المسافة هادي هاد الغوفغمون كيساوي 4، متفقين معايا؟ دونك غادي نستعملو هاد الغوفغمون دابا في الاحداثيات باش نوري، هاد الوتي هدا غادي يمشي هنا، غيمشي لهاد البلاصة هادي، وغادي يطلع هنا، وهذا غادي يمشي هنا، فوالا هاد هو الزيكزاك اللي عندنا، دونك غادي نحاولو نطبقو هادشي هدا، نحطوه في الكوردوني، دونك غنمشيو بجي واحد 90 بيان سور، نبدا جي مشى، دونك غادي نديرو جي 01 جي 91، غنمشيو للنقطة الأخرى، النقطة الأخرى غنحسبو لها لي كوردوني ديالها من هاد النقطة حتى هاد النقطة، حيت حنا بجي 91 غادي عندنا 45، غنقصو منها نقسم من هاد الغايون هدا 7 ونقسم من الغايون الآخر هي غنقسم منها 14، واخا 45 ناقص 14 هي 31، دونك غنديرو إكس 31 إيكغيك 0، غنديرو غنطلعو هنا، شحال غنطلعو نورمالمون من هاد لابوان لهاد لابوان شحال عندنا 14، غنقصو ضربها هادي هي 10، دونك غنديرو إيكغيك 10 جي 01 إيكغيك 10، باقيين غادي بجي 91 إيكغيك 10، غنمشيو لهاد لابوان هادي إكس ناقص 31، فوالا صافي دابا كملنا، غنديرو واحد الدورة وحدة أخرى غيمشي هنا عاوتاني وغيجي هنا باش نحيدو واحد شوية ديال لا ماتيير بقات لينا هنا، دونك غنديرو إكس إيكغيك موان 10 حيت المسافة من هنا لهنا 14 كيف ما قلنا، وغنحيدو 4 إيكغيك موان 10 إي فوالا، دونك غنديرو جي 00 جي نو نبعدو من لابياس غير بشوية حيت حنا باقيين لداخل، نبعدوها شوية نديرو جي 01 زائد 10 نديرو جي 90، دونك نديرو دابا جي 00 زائد 100، دابا نقدرو نديرو جي 00 حيت حنا برا لا ماتيير، إي فوالا البوش دابا عندنا ساهل، كوبي نديرو لي بولي سميتو نكتبو بوش فوالا كولي، إي فوالا دا هو البوش ديالنا، من بعد ما دار لي بيغساج يجيو يدير لنا لابوش، شوف باش نديرو فيتيس هو يمشي لها غيطلع يعاود يرجع وغيضرب هاديك الأخرى، دابا غادي يطلع زائد 100، فوالا
دابا غادي يبقى عندنا بوست سيركولار. البوست سيركولار ساهل نمسحو على هادشي درنا. بوست سيركولار نعيطو للوتشي نديرو T05 T05 06 نديرو فيتاس دو روتاسيون 1600. ريغارد لهاد 1600 نديرو G00 G90 G54 X et Y. دابا نخليوهم من بعد نديرو G43 H05 Z100. فوالا شنو نديرو G01 Z10 F باغ اكزومبل. نديرو F نديرو G01 Z0 F 160 باش نهبطو. فوالا حنا كنا الفوق هنا Z10 دابا غادي نهبطو Z0. فوالا فاش نهبطو Z0 نوليو هنا فوق من البياسة مقيسينهاش ولكن حنا في الزيرو فهمتوني فوق السيرفاس. من بعد حنا فين كنهبطو بعدا كنهبطو فهاد السونتر هدا شي السونتر ديال البوش لي بغينا نديرو. دونك ديما هنا غادي نديرو اكس ايكغيك هاد السونتر. هاد السونتر شحال غنديرو اكس 25. ديما فيما تبغي دير بوش سيركولار كتمشي للسونتر حيت منو ملي غادي يبدا منو ملي عرفتي البوش كيفاش داير بحال المهم هدا غير الضحك ولكن راه غير ميشيل زوين. كتعرفو البيتزا فاش كيبغي يدير لاصوص بيتزا كيخوي لاصوص وسط ومن بعد كيبقى يدور فيها حتى كيعمر لا بيتزا كاملة بحال هكاك. كيجيلو شي وسط كيبقى يدور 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 كيدور هو كيدور بحال هكا كيجي لنا وسط كيبقى يدور بحال هكا بحال هكا غادي وكيكبر حتى كيوصل لو ديامتر اللي عاطينا من بعد كيسالي. دونك درنا اكس 25 إيكغيك هاهي إيكغيك هي 25. فوالا بوش سيركولار زوين دغيا كيسالي ساهل مافيه والو. فوالا هنا في البوش عندنا أول حاجة كنشوفو الديامتر باش غادي نديرو لوشي. الديامتر تاع لوشي الديامتر ديالو هو 14 و لو غايون ديال البيرساج هو 12. دونك 14 كبر من 12 يعني لوشي ممحتاجش يدير دورة بحال هكا ويعاود يرجع عاوتاني يزيد شوية ويدير دورة خرى فهمتوني. يعني 14 قادرة تغطي لينا هاد المسافة كاملة. يعني لوتي غادي يكحاز غير شوية غادي فاش غادي يكحاز شوية غادي يغطي لينا البوش كامل. يعني يضرب غير دورة وغادي ياكل هادشي كامل نحتاج دورة وحدة. دونك غادي نديرو جي 12 غادي نديرو زد موان 4 هو البروفوندور هو البروفوندور ديال البوش. غادي نديرو اي هي اللي قلتلك من قبيلة يعني الغايون ديال لابوش. يعني الوشي فين غادي يوصل الوشي فين بغينا يوصل غادي يوصل لينا الغايون ديال البوش. شحال الغايون ديال البوش حيت الوشي غادي يهبط هنا كيما قلت في السونتر دونك غادي نعطيو غير الغايون ديال البوش. الغايون ديال البوش 12 دونك نعطيو اي 12 نعطيو دي 03 باش لا ماشين فاش تقرا البروغرام تعرف الغايون ديال البوش ديال الوشي اللي غنديرو بيه البوش. صافي من هنا غادي نكونو سالينا وغادي نطلعو لوشي غادي نديرو جي 00 زد 100. فوالا شتو هدا نحطوه في سيمبو باش نتأكدو كوبي كولي اي فوالا هدا هو البوش ديالنا. دوتي غادي يجي هنا فوالا شوف فوالا داني البوش اي فوالا هدا كملنا لا بياس.